يلا نعمل مع بعض فتة العيد بأسهل طريقة. شايفين الجمال؟ تعالوا معايا أقول لكم عملتها إزاي. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم إن شاء الله. يلا نعمل مع بعض فتة العيد. أول حاجة هنجيب العيش ونقطعه ونحطه في الفرن يبقى زي كده بالظبط زي ما انتم شايفين، هيتحمص كده مع حبة ملح وحبة فلفل، ونشوف هنعمل ايه تاني. دلوقتي هننزل بقى على العيش المتحمص ده بالشوربة السخنة، شوربة لحمة، شوربة بط، شوربة وز. طبعا عشان العيد كل سنة وانتم طيبين هتكون شوربة لحمة طبعا أكيد. هنخلي العيش مبلول بالمنظر ده ونشوف بعد كده هنعمل ايه. هنجيب معلقه توم كبيره ومعلقه زبده ونحمرهم مع بعض على النار كويس. اول ما تحمر هننزل عليها بالخل، كوبايه كده كبيره خل. يدوبك بس التوم والخل يغلوا مع بعض، ونبدا بقى ننزل بيهم على العيش اللي احنا محمرينه وحطينا له حبه شوربه كده اهو. وهنخلي حبه نحطهم على الصلصه اللي احنا محضرينها، بيدوها طعم تحفه. ونديها كده غلوتين واحنا كده خلاص جاهزين على الغرف. ودلوقتي ننزل عليها بقى بالرز الابيض، وطبعا الفته لازم رز ابيض لازم. ونوزع الرز كويس على الصينيه، ونحط بقى الصلصه بقى بالشكل اللي يعجبنا، نزينها بالطريقه اللي تريحنا. وده الشكل النهائي للفته بعد ما حطينا الصلصه وحمرنا اللحمه وحطيناها على الوش. طبعا الريحه مش قادره اقول لكم جميله قد ايه. يا رب تكون عجبتكم. لو الفيديو عجبكم يا ريت لايك ويا ريت اشتراك في القناه. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم ان شاء الله. يا رب يوعد علينا كلنا الايام بخير يا رب، اللهم امين.